هانتوما البنات، ما شاء الله، اللهم بارك، شوفوا ليا ما شاء الله الختوريه ديال هذه المريقه. هنا البنات، كاضافه اخيرة غادي نضيف هاد الزويتينات. هانتوما البنات، غنضيفهم حتى هما. ما شاء الله، راه ما نقولش لكم البنات على الدغميره كيفاش جات معلكه، اللهم بارك. هانتوما، انا ما غاديش نخليها توقف في الزيت ديالها، حيت انا وليداتي والزوج ديالي تيبغيو المريقه تكون خاثره ومعلكه ويلقاو فاش يدوزوا. صافي، هذا ما كان، ما يمكنش ليا نوقفها في الزيت، ما غاديش تبقى ليا المرقه كثيره. وبالنسبة كنت غنحط معاكم ساعة ساعه، فاجئني الزوج ديالي، قال لي يلاه نمشيو، جيت البحر ونتغداو. دابا هادشي كامل غنخلي هاد الكوكوط بحال هكذا. وبالنسبة لداك الدجاجة راه كطيب في الفران، حمرتها، غادي نديرها في الومنيوم وغادي نمشيو ان شاء الله لجنب البحر ونستمتعوا بالغداء ديالنا تما ان شاء الله حنا وليداتنا. المهم بقاو معايا حتى نجمع هادشي ونوريكم ان شاء الله. المهم انا غنوريكم الدغميره كما كتشوفوا. ها انتم البنات، راه واخا كتبقى كطيب، انا هنا غادي نطفي عليها البنات، لان صافي واجده، ما شاء الله، اللهم بارك. كما كتلاحظوا معايا راها معلكه وعلى حقها وطريقه. وشوفوا ديك البصيله اللي درت وبانت لكم كثيره، راه ما بقاتش البنات، راه دابت وجات كالزبده. شوفوا شوفوا، ما شاء الله. كما قلت لكم، ديروا بصله نحاسيه، يعني البيضاء، ما ديروش الحمراء حيت كتكحل لكم المرقه. هذه هي الطريقة ديال التحمير ديالي اللي رائعة يا البنات، وكتجي خطيرة في المذاق، كتجي بحال ديال الاعراس تماما. صدقوني البنات، قلت لكم بحال ديال الاعراس، يعني شي حاجة واعرة واعرة واعره. هي هذه الطريقة هذه راه كتجي فنه. راه ما نقولش لكم البنات، الريحة ديال هذه المريقه في الدار، ما شاء الله ما شاء الله، تقولوا عندنا العرس، عندنا شي مناسبه. المهم الله يدوم عليكم الافراح والمسرات وكاع داكشي اللي كتمناو. ها انتم البنات، راه جات فنه ما شاء الله. ها انتم، راه قدام عينيكم، راه كلشي باين قدام عينيكم المريقه كي دايره. وبالنسبة للناس اللي ما تيبغيوش البصله، ممكن انهم يصفيوها في الاول ويخليو غير ديك المريقه ويخليوها تعلق، ولكن حنا كنبغيو ديك البصله لان كتجي ما بايناش، كتجي كالزبده. المهم ها انتم قدام عينيكم كيفاش جات المريقه ديالي معلكه ما شاء الله. ها انتم البنات، واقفة على حقها وطريقه. ها انتم البنات، من بعد ما حمرت الفروج ديالي، ما شاء الله، اللهم بارك، راه غنديرو في الالومنيوم، حيت قلت لكم سبحان الله، كنت غادي نحطو معكم مباشرة التفصيل وغادي نتغداو. الساعة بقات خريجة زوينة ان شاء الله لجنب البحر، وقلنا علاش لا. انا المهم غادي نوريه لكم. ها هو من تحمر ما شاء الله. انتم كيفاش كتشوفوا كيفاش كيتحمر في الفران، راه كيجي رائع واحسن من مقلي في الزيت، ولكن كتبقى اذواق، اللي بغا يديرو في الزيت ويحمرهم لكم الاختيار، يعني كتبقى اختياري. المهم انا حمرته كما كتشوفوا، ما شاء الله، راه تيجي فتي ورائع ما شاء الله. المهم انتم البنات، راه سخون هادشي، غادي نهزو بحال هكذا وغادي نحطو هنايا وغادي نديرو الالومنيوم.